قررت إني أبعد عن المدينة يومين وأعيش في الطبيعة، ودي تجربة منتشرة جدا في أوروبا. الناس بتطلع وتحب تغامر ويجربوا الحياة الصعبة عشان يتعرفوا على شكل الحياة في الماضي كان عامل إزاي. أنا قررت أعيش في كوخ في الطبيعة، وفي الطبيعة مفيش حاجة بدون مجهود. Și trăiești în natură și cu natura. Natura îți dă chestii, dar trebuie să muncești pentru ele. أولع حطب عشان أتدفى، وأحاول أصطاد عشان آكل، وحاجات كتير مش متعود عليها. اعمل لايك وكمل معايا الفيديو. دلوقتي بقى اسمحوا لي اعرفكم على بيتي لمدة يومين. يلا بينا. كل حاجة مصنوعة من الحطب، أخشابه كله. مفتاح البيت بس عامل زي مفتاح الدولاب. هنا عندك بس تعليمات ان انت لازم تقلع الحذاء وانت داخل. هنقلع ونلتزم. المفتاح. بسم الله. اتفضلوا معايا. هو ده المكان. بص كل حاجه مصنوعه من الحطب. هنا حاطين لك شويه صور للمكان. بص في جذع شجره، ده جذع حقيقي من الشجره، البيت معمول على شجره، فده حقيقي يعني، ده مش صناعي هم عاملينه. بلكونتنا عندنا فيو جميل جدا. دي بقى دورها ان انت هنا، عشان طبعا المكان بيبقى ساقع جدا بالليل وبيبقى ساقع جدا في الشتاء، فدي دورها ان هي تحط فيها شويه حطب من ده كده. بص ده مقطعينه من الشجر، تحطه كده ويتولع فيه. دي بتبقى الدفايه بقى. في نفس الوقت ليها استخدام تاني، ان انت بتحط مثلا هنا ادوات طبخ وتطبخ على الحراره اللي طالعه من تحت. يعني هم بانيين البيت على الشجره، فدي طبعا جذور الشجره حقيقيه موجوده. بص حاطين لك ايه عشان تعلق هدومك هنا. هنا النور بتاع المكان، وهنا ده زي مولد كهرباء كده. المفروض ان ده اللي بتطلع منه الكهرباء اللي بتشغل النور بتاع المكان بالليل. المكان فيه لمبه واحده. وهنا دي فيشه تقدر تستخدمها. مش عارف عملت ايه. دي تقدر تستخدمها برضو. وحاطين لك هنا كمان شاحنين. بشكل عام المكان جميل ومريح للاعصاب جدا يعني. عندنا دور كمان فوق. يلا بينا. احلى نومه في العالم. بص بقى عندك فيو هنا على طول، بس هو الشباك ما بيتفتحش الحقيقه، لكن الفيو جميل جدا، كله طبيعه ورانا. عندك برضو هنا واحد تاني، ده بيتفتح. دي بتاع من تحت هنا، تفتح كده. البلكونه جميله جدا وما عندناش جيران. هي عيبها الوحيد بس انت ما تقدرش تقف فيها، فانت بتقعد بقى تتحرك فيها كده، بس ممكن تطلع رجلك برضو. وعندنا هناك بحيره ان شاء الله نصطاد منها سمك وناكل منها، ونشوف ان شاء الله هنقضي اليومين الجايين دول ازاي. الموضوع لسه ما انتهاش لحد كده. عندنا برضو مساحه تانية تقدر هنا تيجي تقعد تشرب حاجه بتاع وسط المنظر الجميل ده. هو بدأ يسقع، وانا اول حاجه متحمس ان انا اعملها هنا ان انا اولع الحطب جوه. إشعال الحطب حاجة مهمة جدا، عشان ضروري أحافظ على درجة حرارة المكان دافية قبل الليل، اللي درجات الحرارة فيه بتوصل لتحت الصفر. والنار دي ليها استخدامات تانية، تقدر مثلا تحضر بيها وجبة فطار خفيفة. دول بيسخنوا بردك من درجة الحرارة، فتقدر تستخدمهم زي عين بوتاجاز. هي دي الفكرة منها يعني. وهنا جنب الحطب سايبين لنا شوية أدوات مطبخ بسيطة. في هنا برضو شوية حاجات وملح وسكر وشاي. الحطب اللي عندي ما كانش كتير، فكان لازم اجهز مجموعة تانية، لكن تجهيز الحطب مش بالبساطة دي. بس مع الوقت الموضوع بقى اسهل، وكان كل هدفي أأمن احتياجي من الحطب لمدة يومين على الأقل، لأن ده مصدر الطاقة الوحيد بالنسبة لي. متعبة بصراحة يعني، مش سهل انت برضك تقعد تقطع خشب وبتاع عشان تدفى بيه. ده بص عندنا فيه بقى، ده المفروض المية اللي الشتا بتتجمع فوق كده في المواسير دي وبتنزل كده، بيجمعوها هنا في الخزان ده. تستخدم برضو دي يعني، بس دي مش مية شرب طبعا. الفكرة من الأماكن دي إن أنت بتيجي تعيش كام يوم كده في الطبيعة، تعيش حياة بدائية خالص. مفيش طبعا إنترنت، وطبعا لاحظوا إن مفيش حمام،
بس احنا عندنا هنا حمام، ده اللي مكتوب عليه حمام، لسه واصل من شويه هنا. الباب منين؟ مش هو ده الباب، ثواني. اهو ده الباب. المفروض منين؟ مخدتش بالي خالص. اهو بص، منك للطبيعه على طول حفره. والسافون بقى فيها ازاي بقى؟ بعد ما بتخلص مفيش بقى طبعا ميه، فبتاخد من هنا ده زي تبنه او حاجه، تاخد شويه ياما بقى وتروح راميهم كده ورا بس. بص عندك هنا كل حاجه موجوده، تفتح كده تنزل ميه. وطبعا ايه مفيش حاجه بتروح ايه، ده الصرف الصحي بتاعنا. هي بعيده تماما عن الحياه الحديثه، يعني هتعب شويه بصراحه، بس شايف ان الموضوع يستحق. هنا بقى المفاجأة الكبرى، ده الدش. هنا كابينة فيها ميه ولا ما فيهاش بقى؟ ما فيهاش. ميه خزان طبعا، بيخزنوا ميه وبتتسخن، بيتولع تحتها وبتتسخن وتاخد دش بالشكل ده. خلاص في شامبو، تطلع كده تعبي ميه من هنا، واقدر ان انا احط هنا حطب برضو واولع، وهتسخن الميه مثلا. هو كاتب لك هنا التعليمات تستنى قد ايه والميه بتسخن وبس، وتاخد دش يعني عادي. ده بقى بالنسبه لي اغرب اكتشاف اكتشفته في المكان لحد دلوقتي. برفع كده لقيت ان ده بير ميه، تاخد ده من هنا جردل، بس والله تقيل. تنزله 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 تنزله، بيملى ميه دلوقتي. مليته على الاخر انا. بص ميه، ملا ميه. دخل الميه من اتجاه واحد، يعني دخلها من الاتجاه ده اسرع وتطلع منه تاني بس بنسبه اقل يعني. طبعا الميه دي ما ينفعش تستخدمها للشرب، يعني هي مثلا ايه تاخد دش او حاجه، لكن كشرب ما تنفعش. واحلى حاجه بقى ميزه بالنسبه لي في المكان ده ان في بحيره متجمده متجمده. لسه هنا مثلا ميه، لا والله بص ميه تحتها تلج، تلج اهو. فيها سمك، لازم يكون فيها سمك، لان انا بصراحه ناوي ان انا اصطاد، يعني عايز اكل ايه بجد ايه. وهنا في كابينه تانية على البحيره، بس بصراحه الكابينه بتاعتي انا اكبر وفيها دورين وعندي مساحه شويه يعني لكذا حاجه، فاللي انا فيها دي او كمان مكاني اعلى، فانا هناك مكاني احسن. لازم اجرب ان انا اصطاد. انا هعمل سناره بدائيه. تحضير سنارة بدائية مش موضوع صعب، كل اللي بتحتاجه جذع شجرة مناسب، ويكون معاك شعر صيد وسن للسنارة، وتبتدي تربط وتركب كل ده في بعض. وطبعا ما ينفعش تنسى الطعم، اي رغيف عيش يقضي الغرض. لكن المشكلة الكبيرة ان الجزء اللي في النص في البحيرة متجمد، وكان لازم احاول افتح فتحة مناسبة للسنارة. وبعد محاولات عديدة تمت المهمة، وبدأت رحلة الصبر. الوقت عمال يجري ولسه مفيش حاجة. قلت يمكن الطعم مش عاجب السمك، فكان لازم اغير الطعم. تحفر بقى كده في الارض وتحاول ايه تدور على دود ارض. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. حلو كده، 5 كمان مش 4. حلو أوي، دول يكفونا. دول ممكن تصطاد بيهم كيلو سمك دول. يلا بينا، سمكتين كبار إن شاء الله. للأسف حتى مع الطعم الجديد ما اصطادتش ولا حاجة ولا سمك. والله العيب مش فيا، واضح إن مفيش سمك فعلا هنا. بس كنت عامل حسابي في خطة ب.
تحط الارفع تحت عشان ده بيولع بسرعه، ولازم الخشب الناشف اهم حاجه عشان في حاجات كتير مبلوله من الطينه اللي في الارض. دول بقى نحطهم كده نقفل بيهم كده، مش ناقصنا حاجه نولع فيها بقى. تهوية مهمة جدا عشان النار تمسك في الحطب ده كله. سلام. حطيت رغيف توست على النار، يا سلام. بص وتطلع لي على هاي المنظر يا غوالي، وصلي على النبي. طلع لي على الجناح ده، مو مشان شيء، مشان صحتك. والله جامد جامد. ندوق بقى اللحمه ونشوف عامله ازاي. يا سلام، خد حته كده بس اقطعها. لسه ما لحقتش ادوق بصراحه، بس بطبل لنفسي. جميله. ادوق بقى حته بالطحينه، الطحينه اجيبها معايا شايلها والله. ابداع ابداع والله العظيم. احنا نجيبها محتوى طبخ تبقى 100 100. زيتون. ندوق بقى الجناح بقى. الله، الجناح مستوي اكتر شويه طبعا لانه ايه، اخف من اللحمه. وبعدها بأقل من ساعة الظلام والبرد بيغطوا المكان، والسهرة ما تحلاش إلا مع براد الشاي اللي اتربينا عليه. وبعض الضيوف من الغابة كانوا موجودين عندي في البيت. إشعال النار شيء ضروري في الغابة لأنها مصدر دفء، وكمان بتحميك من الحيوانات المفترسة. النشاط الوحيد بقى اللي تقدر تعمله بالليل بقى في الطبيعة دي، انت تولع النار، تقعد تدفى جنبها وتعمل شاي. لازم الحياة يكون فيها استمتاع بالطبيعة كده. بس ادي الشاي بتاعنا، وادي الكوباية، واي خشبة صغيرة تلاقيها ترميها في النار على طول، عشان هي دي اللي بتعمل تخلي النار تستمر معاك اطول فترة. بس كده وصلنا لنهاية اليوم. انا هشرب كوباية الشاي وادخل انام، انا كده كده اتدفيت. اشوفكم بكرة بقى بإذن الله. صباح الفل. اليوم التاني على التوالي في بيت شجرة التفاح. الجو سقع شوية لأن بالليل ما شغلتش الحطب، خليت النور تطفي عشان مضمنش بصراحة. فدلوقتي أول حاجة عملها المفروض إن احنا نسخن مكاننا بقى تاني، وعايز بعد كده أحضر الإفطار. صباح الفل. الموضوع بصراحة متعب إن أنت تطلع تغسل وشك بره البيت، حاجة صعبة أوي بصراحة. إذاعة القرآن الكريم من القاهرة.
احلى فطار من وقت طويل جدا، ما فطرش فطار كده بصراحه. الخرفان بتاعه تحت اهي جنبي، ان شاء الله الحاج عنده بتاع 80 سنه، الله يديله الصحه. هنا عندنا فول، وهنا عندنا بيض بالجبنه موتزاريلا، هنا عندنا بصل وطماطم وفلفل وجبنه موتزاريلا تاني، جبنه موتزاريلا كور، وعندنا زيتون. احلى فطار بصراحه، احلى فطار يعني. بسم الله. بيقطعوا الشجر وبعد كده بيقطعوه بقى قطع خشب صغيره، هي دي بقى اللي بنستخدمها في تدفئه المكان. بتتباع بقى للناس اللي عندها بيوت زي دي، وبيخزنوها بقى مخزون يكفي الشتاء كله. على طول اشوف الناس اللي بيعملوا هاو تو سرفايف، والناس اللي بتعمل تخييم وبيقضوا كذا يوم في الطبيعه، على طول ياخدوا معاهم اندومي. اسمها نودلز يعني في الحقيقه، بس احنا بنقول على اندومي. النوع ده بالفراخ والنوع ده بالجمبري. مع اني ما بحبش الاندومي والله، بس ايه، قلت اعيش التجربه كامله، يعني لازم نعيش التجربه كامله في المكان الجميل اللي احنا فيه ده. فدلوقتي بسخن الميه وهنعمل اندومي. صوص مكتوب بالكوري بس عليه يعني 2، مكتوب 2 سبايسي. ده في الشطة اهي. ماشي يلا بينا، توكلنا على الله. فعلا ضعف ما بيكذبش. وده ايه ده كمان؟ ده سمسم عادي مع خضار كده غريب. ايه ده؟ وده كان رأي جيراني اللي جم في آخر يوم ليا قبل ما أمشي، لما سألتهم عن التجربة دي. Înveți să spargi lemnele, ceea ce e greu, și depui și efort. Nu e ca la apartament că dai foc la cuptor și gata, s-a prins focul. Nu, aici trebuie să ai răbdare, să ia foc întâi, după aia să se facă cenușa, ca să poți faci grătarul și tot așa, ți-a vreo o oră. La apartament pac, ai dat drumul la kibrit sau la gaz și gata, s-a făcut. كده انا خلصت رحلتي في الكوخ الجميل ده او البيت الجميل ده، ايا كان هو جميل يعني في كل الاحوال. وبكره الصبح ان شاء الله هروح، وكده انتهت. وكانوا بصراحه يعني يومين من اجمل الايام اللي عشتها. فالموضوع يستحق التجربه، اي حد يقدر ان هو يعمل تجربه زي دي انصحه بيها جدا جدا. واتمنى الفيديو يكون عجبك، متنساش اللايك والشير والحاجات الحلوه، واستنوا اللي جاي. سلام.